السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي ومتابعيني، يا رب تكونوا بخير. عندنا النهاردة وصفة حرشة كده وحاجة بتأكل جدا، وهي البصارة. مش هطول عليكم، يلا بينا نبدأ نجهز وصفتنا. جبت الخضرة بتاعتي اللي هي نص حزمة من الشبت، نص حزمة من الكزبرة، نص حزمة من البقدونس، وجبت البصل بتاعي. جبت بصلتين صغيرين قطعتهم 4 تربع، وشلتهم على جنب. وجبت واحدة من الفلفل الرومي وشلتها على جنب. طيب انتوا عارفين طبعي انا بحب اجهز كل حاجة قبل الاكل وابدأ اطبخ على طول. هنا هقطع التقلية بتاعتي، البصل اللي هحمره وهجرنش بيه البصارة بتاعتي. هقطع بصل جوليان رفيع زي ما انتوا شايفين كده، بمنتهى البساطة والسهولة. بعد ما اقطع البصل بتاعي هفككه من بعضه عشان يبقى ارق فيقرمش معايا، هتشوفوا دلوقتي. زي ما انتوا شايفين هعمل البصل بقى كله بالطريقة دي، وهنخلص ونحطه على جنب زي ما انتوا شايفين كده. هنا بعد ما خلصت وركناه. طيب هبدأ اجهز كمان الطماطم المخللة اللي هعملها جنب البصارة. هجيب الطماطم بتاعتي الكمية اللي تحبيها، هجيب الطماطم اقطعها كل واحدة كده 4 تربع، وكل ربع اقسمه 2. هنا خلصت الكمية بتاعتي واحطها في الطبق، وبرضه هركنها على جنب. تمام كده خلاص. وكنت برضو مقطعة شوية من الشبت والكزبرة على جنب، ومفصصة توم. هنا جبت الفول بتاعي اللي انا كنت غسلاه كويس جدا، ونقعته 3 4 ساعات في مية سخنة. يعني غليت مية ونزلتها عليه وسبتها فيه 3 4 ساعات. طيب وبعد كده صفيته ونزلت بيه في ميه مغليه. بعد ما اخد غلوه وشلت الريم بتاعه، هنزل بقى بالخضار بتاعي ما عدا الخضره. يعني هنزل بالبصل والثوم والفلفل بس لحد ما يتسلقوا تماما. وبعد ما هيتسلقوا في الاخر هنزل الشبت والكزبره والخضره بتاعتي مع البهارات، واخليهم ياخدوا قلبه واحده زي ما انتوا شايفين. الناحيه التانية انا كنت بسخن الزيت علشان اقلي التقليه بتاعتي اللي هو البصل. طيب عما الفول يتسلق، هجهز الخلطة بتاعة الطماطم المخللة. هنزل بيه واحد من الفلفل الرومي وتوم وعصرة ليمونة وشوية من الخضرة زي ما انتوا شايفين كده. الخضرة دي اللي هي شبت وكزبرة. دي البهارات بتاعتي: ملح وكمون وفلفل اسود وكزبرة ونعناع ناشف. لو عندك نعناع فريش يبقى احسن، بس انا ما كانش عندي فاستعملت نعناع ناشف. و 3 معالق من الخل. وهضرب الكلام ده كله مع بعض وشم الريحة بقى، حاجة رهيبة رهيبة. هنزل بالكلام ده كله على الطماطم بتاعتي واقلبها كويس، وتبقى كده جاهزة معانا. فظيعة فظيعة فظيعة، بتفتح النفس بطريقة رهيبة. انا وانا واقفة كان هين عليا اخلصها كلها قبل الاكل اصلا. كانت فظيعة، وانا اصلا بحب الحاجات الحادقة، فدي جاية على كيفي جدا. طيب هنا خلصنا الطماطم. هنا كان الفول بتاعي والخضار اتسلق. هنزل بقى بالخضرة بتاعتي، اسيبها تاخد قلبة واحدة. بعد ما احط البهارات بتاعتي اللي هي ملح ونص معلقة ملح، ونص معلقة من الكمون، نص معلقة من الكزبرة، ومعلقة من النعناع الناشف لو عندك فريش يبقى احسن، ومكعب من المرقة. هقلب الكلام ده كله مع بعض، اسيبه ياخد غلوة واحدة وهطفي النار. عندك هاند بلندر هتعمليه مكانه، ما عندكيش هاند بلندر هتعمليه في الخلاط. انا استنيت لما برد وعملته في الخلاط وطلعت معايا بالقوام القمر ده والشكل القمر ده. يلا بينا نعمل الطشه. معايا بصله صغيره قطعتها مكعبات صغيره جدا، مع 5 فصوص من الثوم. وهنزل بنص فنجان زيت زي ما انتوا شايفين، وهبدأ اشوحهم لما ياخدوا لون يعني ذهبي كده زي ما انتوا شايفين كده بالظبط. ومعايا شبت وكزبرة على جنب ومقطعاهم، وهنزل بيهم في الاخر بعد ما ياخدوا لون اديهم تقليبة
لما يطلعوا بس ريحتهم كده على طول، وانزل بالطشه بتاعتي. متنسوش الشهقه بقى زي ما انتوا شايفين كده، شوحتهم شويه وبعد كده هنزل بالطشه بتاعتي، ونقلب بقى التقليبه الاخيره زي ما قلنا، ما ننساش الشهقه. وكده البصاره بتاعتنا جاهزه، وكانت ريحتها تحفه تحفه، وقدمناها زي ما وريتكم في اول الفيديو. وما تنسوش تجربوا الوصفه بتاعتي وتقولوا لي رايكم، ولو عندكم اقتراحات فيها قولوا لي نجرب مع بعض، احنا هنا بنفيد بعض. بحبكم جدا، يا رب تكونوا دايما بخير، مع السلامه.